ملي غيقول لك من ربك، راه يعطوكم 500 سؤال ويقول لكم هاد 500 سؤال ها الاجوبة ديالها. راه الامتحان غيعجزوا لكم واحد 20 سؤال من هاد 500. 520 من 500 راه بزاف. انت غتكون فرحان لان غتقول طارت ديك 20 سؤال ولا نزلات، غتكون وسط هاد الدائرة. سيدي ربي قال لك ما نقول لك لا 500 لا 3000 لا 20، هما ثلاثة. من ربك؟ ما دينك؟ من نبيك؟ راه ما بقاش في انك تقولها وتكتبها، راه لا ينطق في القبر الا ما استقر في القلب في الدنيا. سي محمد، هل عشت في دنياك وربك الله ام عشت في دنياك وربك الهوى؟ الله عز وجل أثبت أن من الناس من يتخذ من الهوى إلها، أفرأيت من اتخذ إلهه هواه أفأنت تكون عليه وكيلا. ما دينك؟ واش اللي كان كيحكمك هو الشرع ديال سيدي ربي؟